يعطيك العافية. يعافيك. نبغي قصيدة ولكنها مشروطة. احنا نبي غزل. ابشر بس ما يصير حتى اقول ميد ابو نايف يقول لا. ما راح نقول شيء أبو محمد فيه. محمد اما ولا. يفتح ابو محمد قلبه الباب خضر ولا ابو محمد. لا بد لا صارت انها حتى تفتح عليك المجال. توصية من ابو نادر الحين مرسل لي بالجوال يقول نبي غزل. سالم. نعم. سالم يامن. تسلم. وانت تامر والربع كلهم جعل يامن. عمرك طيب. عليك عدو. وما دام انها بتفتح المجال لابو نايف انا به يطرب الجمهور أسلم. ويونس. في عمرك يا ابو محمد. هذه غزل غزل، لكن أسلم. ان شاء الله انها من قسم المباحات. انت ما يجي منك الا الزين. يقول تطمن يا غلانا ما على نبض المشاعر خوف، ما دام الود باقي والوفا ما جف ينبوعه. قل البنت المشاعر تستخيل وترمي النفنوف وتلبس من ثياب الغطرسه والتيه مجموعة، الله. وتنثر كل خصلة من شعرها بين خمس حروف، بها للجميع تكون مرئية ومسموعه، بها ثقل من جبال الجزيرة واسبق من الشوف، بها تعمي عيون الفراق من اول اسبوعه، الله. بها تقدر تقاوم وبها ما تقول ظروفها، بها واصله لو سلسلة الامال مقطوعة. مثل ما قلت الدنيا تعب قلت التعب مخلوف، ومثل ما قلت حظي منسدح قلت على كوعه. تبعدك المواجع والزمان اللي يسل سيوف، يجرح جرح من نوعه ويقتل قتل من نوعه. انا وانتي معي عندي شعور ان الشقا منصوف، ولو تغيبين بتصير الثقة في النفس منزوعه. اقول البيت بيتك واستريحي في حنايا الجوف، وصوره ذكرياتك في جهاز الفكر مطبوعة. معي يا ما ظلمتك يوم تفكر العقل ملفوف، عزاك كل دمعه ورده في القلب مزروعة. هو عزاي اني ملكت اجمل سنينك والعيون تشوف سق الله يوم كان الوصل روعه والجفاء روعه، ولكني بديت اغلط بديت اخرج عن المالوف، وقمت التف في حبلين مثنيه ومربوعه. وداعا جاني الموت الحمر يلعب على المكشوف، حظي ما جعله ما يعود وشانته مطبوعة. انا كيف اتطمن بالدقائق والثواني خوف مئات من القنابل كلها الغدر مصنوعة. يا سلام. صح الله يسارك، صح الله يسارك.